رئيس نادي ولكن الورد بكلمة قبل الافتتاحية يتكلم على جزيرة الورد اللي أصبحت أجمل جزيرة في سمة المنصورة وعاصمة الورد والجمال. إن شاء الله السنة دي نكمل هذه الدورة بإذن الله على أكمل ما يرام لامتداد لكل الفترات السابقة وكل الإنجازات السابقة لنادي جزيرة الورد. يكون لنا فرع جديد لنادي جزيرة الورد، وده كان مخطط منذ أكثر من 3 سنوات. فكنا بنختار المكان اللي يناسب نادي جزيرة الورد ويناسب شعبية نادي جزيرة الورد. في ناس كتيرة من أعضاء النادي كانوا عايزين يعملوه في القاهرة الكبرى وفي التجمع وفي العاصمة الإدارية، ولكن كانت رؤيتنا إن تسويق هذا النادي ودخول أعضاء جدد لهذا النادي في مكان يعرف قيمة نادي جزيرة الورد على مستوى وجه بحري بالكامل. فالحمد لله تم اختيار الفرع الجديد وتم ترسية الفرع الجديد لنادي جزيرة الورد. ده خبر أنا أحب يعني أزفه إلى أعضاء الجمعية العمومية في عيد الفطر المبارك، لتبقى هدية من مجلس الإدارة إلى كل عضو داخل نادي جزيرة الورد، إن فرع في المنصورة الجديدة بحوالي 50,000 متر موجودين في أجمل مكان في المرحلة الأولى في المنصورة الجديدة، في أكبر شارع ونادي وشارع ظهور في مدينة المنصورة الجديدة. وأنا يعني بدعوكم إن شاء الله خلال الأيام القادمة كلنا وهنحضر الباصات زي ما عملنا قبل كده في شاطئ لاكشري، ورحنا كلنا واتفرجنا على مكان رائع لنادي جزيرة الورد، خدمة رائعة لمصيف نادي جزيرة الورد. النهارده هيبقى عندنا فرع تاني ملك نادي جزيرة الورد، وليس ملك حد تاني ولكن ملك أعضائه وملك أعضاء الجمعية العمومية. إن شاء الله هيبقى فرع يضاف إلى الإنجازات اللي موجودة في الفرع الأساسي في هذا النادي. وبإذن الله هندعوكم كلكم الأسابيع القادمة اللي احنا نروح كلنا ونتفرج ونحط حجر الأساس مع محافظ القاهرة ومع وزير الرياضة وكل أعضاء النادي يجي يتفرجوا على الصرح الجديد بإذن الله، والمساحة اللي احنا هنقوم بيها بإنجازات بتغيير أنشطة بأماكن كثيرة. هيبقى فيها ألعاب مختلفة، هيبقى فيها أكوا بارك، هيبقى فيها يعني فيلل صغيرة لأعضاء الجمعية العمومية حتى يستمتعوا بالمصيف، بالإضافة إلى البيتش اللي موجود لهذا المكان الرائع. وأنا بقول رائع، هتيجوا تتفرجوا على هذا المكان وهتقولوا إن كلامك كان مظبوط وإحنا كلنا مع بعض وإيد واحدة. وأنا يعني أنا دايما بقول لكم أو بزف لكم دايما بشرى لكل حاجة داخل نادي جزيرة الورد. دايما نادي جزيرة الورد نمبر 1، دايما نادي جزيرة الورد متفوق على الجميع، دايما نادي جزيرة الورد هو نادي جزيرة الورد بأعضائه، بالناس المحترمة، بالناس اللي حابة النادي، الناس اللي معطاءة، الناس اللي هي عايزة إن النادي بتاعها يبقى أحسن نادي في الجمهورية. وكل سنة وحضراتكم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا ينورين قلبك يا استاذ ورد. يعني ما شاء الله عليه، ربنا يطلعنا يا رب.